عليكم ورحمة الله وبركاته. وياكم أحمد من قناة أحمد اكس كرافت. رجعنا لكم فيديو جديد يا bro، اشتاق كوم كوم كوم. طبعا اليوم راح التزم Clash Royale. راح نبدي من السبت والثلاثاء والأربعاء Clash Royale تبدو كل يوم، فرجاكم شباب. اليوم شباب تشكيلة، اليوم فتحت هذا، اليوم وصلت مساحة الثالثة، وراها هذا ألعب وصارت مساحة الرابعة. ما أدري شلون كيف بسرعة ومشي هجوماتي Clash Royale. هذا كان من مساحتي قبل لا اقترب على شو اسمه، قبل لا اقترب شباب على الثالثة. هاي المرحلة الأخيرة، يعني المعركة الأخيرة عن المساحة الرابعة كنت أتعارك بيها. طبعا شباب نسيت لكم هجوم. طبعا هو هذا آخر هجوم عم اوصل المساحة الرابعة، كان راحوا البدري. هي شباب خلوه ببالكم، هي عكس جيان ولا اثنين، لان حتى لو مساحتك 7 او 6 او في شي، فعلى الاستراتيجية. لان مثل واحد مساحته، مرة شفت هجوم واحد مساحته، تدري ايش شباب مساحته؟ الله لا يكذب، مساحته 2، واجه واحد مساحته 7، فاز مساحته 2 على الاستراتيجية. بس اني يعني هذا اقوى مني. الله، هذا هو اول كان مرج. هذا اول برج كان اخذه، بس هو صحيح اخذ منه برج. انا كنت على استراتيجية مالتنا، ما ممكن تتكبر على واحد شخص، صحيح هو يعني تقدر، بس لازم استراتيجية عندك عمود تقدر. بس هو لازم عنده يعني شلون إرادة استراتيجية، لأن سوى أقوى مني، يعني لا بس أنا جي أقوى مني. هذا البيت الصغير الملعون كتير. طبعا هسه بعض بوني البولون. أنا عبالي راح أخسر، بس إلي هدف إنه خرب عادة مالتي. هاي وحدة نفسي عرض عن نفسي. من قبل البيت الصغير باوعوا شباب، أهم شي استراتيجية عندكم عمود. لذلك صار عندي بسبب هذا الهجوم. طبعا او شباب شفتوا الهجوم. طبعا هسه الهجوم، طبعا هسه الهجوم هذا هو مشاهدة. طيب شباب رجعنا لكم من جديد، نراكم الهجوم. هجومات انقطعت شوية، ما ادري صار عندي مشكلة ظروف. هذا من انا من فيزيك. ادري ليش. لا، هو هنا كان بس سمطت ابو ابوه على جوال والديهم، بس والله العظيم لو مو هدفي، لو مو ارادتي، ما كانت وصلت هذا الشيء ولا المساحة. يعني باكر تلقون هسه تريد لا مساحة شباب، بعد تلقوني 100%، تلقوني مساحتي ان شاء الله 5. انا اعتقد 5 حتصير. الله يا شيخ، يعني 5. طب انجز كمين راح يتم كمين طوال. دا اتعب انا عليكم، بس اقول والله عودكم، يعني في وينكم، لان انتو يعني احبائي المشاهدين. لكن رجاء انتم شوية تعطون دعم على اصدقائي وراوتكم اياه، مثل قناة عراقي جيم، واريدكم عراق ستارز واحمد جيمز، اريدكم هاي القناة شوية تدعموها بقناة الاصدقاء. وعد مني ان قنوات كلش ناجحة، واتمنى ان تدعمون احمد كريم جيمز واحمد جيمز وعراق ستارز. بس والله العظيم ما وصلت شيء. خلينا نكمل هسه الهجمة. طبعا حتى مين، طبعا شباب الهجمة شلون تكون؟ الهجمة ان شباب مثل الى اجالة فد جندي لازم تعرفوا عن نقطة الضعف ماله، هذا الهجوم صحيح. ف إذا بيت الصاروخ شباب وها فزنا وهاي ماتوا. انا فزت بهذا الهجوم. طبعا شباب رجعنا لكم من جديد ونشوف الهجوم الاخير، عم نختم هاي الحلقة. طبعا ها هي هاي الاخير عمود. الشباب لا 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 لا، يعني لو مو هدفي ما صرت. الشباب اشتركوا ونرجع. okay شباب رجعنا لكم من جديد. هاي الهجمة خلاص. انا كانت ب900، 945، انه ب961، 961 يجوز. اي وصلت كؤوس وهجمت. يا حبيبي نوقف. الحمد لله انا مشيت بعدي بالمساحة الثالثة. طبعا شوفوا هو صحيح تشكيلته قوية أقوى مني، بس أنا فجرت أم يا شيخ عيالهم فجر. مسبع بكار على شوف الزمان. طور جديد. طبعا هسه طبعا شباب وصلنا لهذا المقطع، واتمنى المقطع يعجبكم. لا تنسى ال like، اشتراك بالقناة، ووعدكم انه اوصل الى المساحة الخامسة ان شاء الله، وكؤوس ان شاء الله مرفوعة الرأس. okay شباب، وصلنا للمقطع، اتمنى المقطع يعجبكم. لا تنسى like، اشتراك بالقناة. معكم احمد او احمد اكس بلاك. لايكات واعجابات. مع السلامة.